الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. العقيدة الثانية. قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: لا شيء مثله، لأن الله تعالى واحد أحد ومنفرد في جميع أسمائه وصفاته، لا نظير له ولا مثل له ولا مثيل له ولا ند له ولا شريك له، كما قال الله تبارك وتعالى في التنزيل العزيز: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فكذلك مثل قال بين الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى هذه العقيدة بهذه العبارة: لا شيء مثله. لكن أننا نرى قد ورد بعض الصفات في القرآن الكريم والسنة الشريفة متعلقة بالله تبارك وتعالى، وكذلك متعلقة بالمخلوق، مثل السميع والبصير والمتكلم والقدرة واليد وغير ذلك. فافهموا جيدا معنى هذه الصفات الذي متعلقة معنى هذه الصفات التي متعلقة بالمخلوق، أن المخلوق يسمع ويحتاج في السمع إلى الآذان، والمخلوق ينظر ويحتاج في النظر إلى العيون، والمخلوق يتكلم ويحتاج في الكلام إلى الألسنة، والمخلوق يبطش يأخذ ويحتاج في بطشهم وأخذهم إلى الأيدي. لكن أن الله تبارك وتعالى يسمع دون احتياج الآذان، وأن الله تعالى ينظر دون احتياج العيون، وأن الله تبارك وتعالى يتكلم دون احتياج الألسنة. فلذا قال الإمامنا الأعظم أبي حنيفة رحمه الله تعالى في كتابه الفقه الأكبر: والله تعالى يسمع لا كسمعنا، وينظر لا كرؤيتنا، ويتكلم لا ككلامنا. قد تحدث الشبهتان في هذا الموضع. الشبهة الأولى أن الله تبارك وتعالى قد منع عن التمثيل به، كما قال: فلا تضربوا لله الأمثال. وبجانب آخر فقد ضرب الله تعالى مثلا لنفسه، كما قال: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. فالجواب عن هذه الشبهة في مقام الذي قال الله تبارك وتعالى: لا تضربوا لله الأمثال. معنى هذه الآية أن لا تضربوا لله الأمثال مثلا خسيسة رديئة مستهترة، كما كان المشركون يستدلون ويضربون الأمثال لآلهتهم الفظيعة المخترقة. فحكى الله تبارك وتعالى عن حكايتهم يقولون: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. فمنع الله تبارك وتعالى من هذه الأمثال. الشبهة الثانية: إن من المعتقدات لأهل السنة والجماعة أن الله تعالى لا مثل له، فبين الله تبارك وتعالى في القرآن مثالا، كما قال تعالى: مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. فافهموا الجواب. هنا أمرين يتميز أحدهما عن الآخر. الأول كون الصفات لغير الله تعالى بمثل صفاته، وأما الثاني التمثيل لتفهيم صفاته تبارك وتعالى. معنى العقيدة من أهل السنة والجماعة بأن الله تعالى لا شيء مثله، بأن الله تعالى نزيه عن المشابهات والأمثال والمخلوقات،
ولا شيء يشابه ذات الله تبارك وتعالى وصفاته. وأما المثال الذي ذكر في القرآن الكريم فليس المراد منه بأن نور الله تبارك وتعالى كمثل سراج موضوع في محراب في الحقيقة، فهذا الفرق بين هذا الأمر وأمر الآخر. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا فهم الدين والعقيدة المستقيمة، وأن يحفظنا عن الشرك وشوائبه.